حياكم الله مستمعينا الكرام، ردينا وياكم في برنامج مساكم وردي الامارات، وهذه التغطيه الاستثنائيه لاحتفالات بالعيد الوطني ال51 لدولتنا العزيزه والشقيقه الامارات العربيه المتحده، حتى يعني نستغل تواجد ضيوفنا، وايضا على راسهم مدير اداره ديوانيه شعراء النبط ورئيس امين السر. ايوه امين السر ابو خالد، شلونك؟ نصار الخمسان، مساك الله بالخير. يا هلا والله، حياك الله ابو خالد. الله يحييكم والله يسعد مساكم في هذا اللقاء الجميل الطيب. طبعا اليوم عيد الامارات 51، اليوم الوطني للامارات. طبعا هني نشكر السفاره الامارات العربيه المتحده على اقامه هذا الحفل في ديوانيه شعراء النبط، ونشكر السفير الدكتور مطر حامد النيادي واعضاء السفاره، طاقم السفاره عموما، ونرحب فيهم في ديوانيه شعراء النبط. طبعا نتذكر هذه الايام الجميله، ونشكر دوله الامارات العربيه المتحده وعلى راسهم سمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان الله يحفظه. وهني في ديوانيه شعراء النبط اليوم نتذكر اللحظات الجميله في عام 1982، طبعا 5/4/1982 عند افتتاح ديوانيه شعراء النبط في هذا المكان، عندما كان الافتتاح من قبل المغفور له امير الغلوب الشيخ جابر الاحمد الصباح رحمه الله، وضيف الكويت الكبير انذاك المغفور له الشيخ زايد بن سلطان آل نهيان رحمه الله وطيب الله ثراهم. كان الافتتاح، وطبعا الشيخ زايد بن سلطان له دور كبير في هذه الديوانيه، وكان افتتاح رائع، ولا شك ان الشيخين الله يرحمهم كانوا لهم دور كبير في الشعر وهم شعراء. طبعا في ذيك اللحظات وتلك الايام الجميله استبشر الشعراء انذاك في قدوم الشيخ زايد الله يرحمه، وكان له محبه في قلوب جميع الكويتيين وفي قلوب الشعراء. نشكر الامارات العربيه المتحده ما في شك، نشكر الشيخ محمد سمو الشيخ محمد بن زايد على اهتمامه ورعايته للشعر النبطي والنهوض به. واحنا ايضا استاذ نصار الخمسان ابو خالد، يعني نشكرك على هذا الجهد الكبير اللي قمتوا فيه. لا شك نرى شيء مشرف وغير مسبوق في الاحتفال بالعيد الوطني ال51 لدولة الامارات العربية المتحدة. كيف اتت هذه الفكرة؟ كيف اتت هذه الفعاليات؟ كيف اتى هذا الشيء المشرف؟ طبعا هني انا اقول لك ان ديوانيه شعراء النبط متواصله، يعني لها محبه، لها جذور في قلب كل اماراتي، كل الخليج، طبعا مو بس الامارات، كل الخليج حنا اسره واحده. ولكن كانت لزياره سفير الامارات قبل شهرين في ديوانيه شعراء النبط، وابدى لنا مشاركته واعاده ذكريات الجميله في انذاك الوقت في دور الشيخ زايد، واقاموا الحفل في ديوانيه شعراء النبط. طبعا اليوم احنا نشوف مهرجان كبير، يعني الشعراء مشاركين، العرض التراثي الاماراتي الجميل من عروض، يمكن استبشر الناس كلها متواجده اليوم. هذا اللي ردنا، يعني سؤال ابو خالد، بلشتوا الساعه 3، لمتى المهرجان؟ طبعا الدعوه عامه للجميع. الدعوه عامه يعني للساعه 7، بس انها ان شاء الله ليش ان الناس قاعده تحضر، شوف العالم ما شاء الله. وبعدين صراحه عروض تستحق التقدير. صحيح، لا شك ان نشكر سفاره الامارات صراحه في الدور اهتمام. طبعا شفتوا انت السادو، شفتوا العادات القديمه اكيد، من التراث، من السادو، من الطبخ، من كل شيء، يعني تنظيم جبار يا ابو خالد. احنا لا شك ان احنا نشوف هذه ان طبعا دول الخليج مشتركه في تاريخ واحد، يعني اكيد كلنا عمق واحد واخوان، يعني نفس التراث تقريبا متشابه. ولكن في سؤال يدور ببالي ابو خالد، سبب حرص دائما الديوانيه على احتفال بمثل هذه المناسبات، خاصه المناسبات الخليجيه، ليش تكونون دائما سباقين في هذا الجانب؟ اول شيء الكويتيين كلهم ان شاء الله سباقين، نعم. ولكن دور الديوانيه لها عليها مسؤوليه كبيره في حب المجتمع، في حب التقارب، في حب وهذه عاد من بدات الديوانيه وهي قامت الحفلات. طبعا نعم. طبعا احنا نمشي على نهج قيادتنا الحكيمه. هني لا شك ان نذكر صاحب السمو والامير امير الغلوب على تاسيس هذه الديوانيه، وكذلك نقول حفظ الله الكويت طبعا تحت رعايه سيدي سمو صاحب السمو امير البلاد الشيخ نواف الاحمد الجابر الصباح، وسمو ولي العهد الشيخ مشعل الاحمد الجابر الصباح. نتذكر هني ان رئيس ديوانيه شعراء النبط
الشيخ مشعل أحمد هو اللي وضع القواعد الأساسية لهذه الديوانية ولهذه الجماليات كلها. ولهذا الأساس أكيد أن طبعا الشعر ما ينسون أفضال سمو الشيخ مشعل على هذا التواجد وعلى هذا النجاح وعلى هذا العطاء. طبعا جميع الشعراء عن جميع الشعراء نشكر سمو ولي العهد على هذا الدور الكبير وعلى هذه الرواسخ الكبيرة في ديوانية شعراء النبط. وأيضا نشكرك أبو خالد نصار خمسان مدير إدارة ديوانية شعراء النبط من سر الديوانية على حضورك وعلى هذه الاحتفالية الجميلة اللي قاعد نشوفها والحضور الطيب ومحافظة أيضا على طبعا في كلمة ودي أقولها هني لابد كلمة منها أني نشكر وزارة الإعلام حقيقة وأشكركم أنتم الشباب بالمعطاء. وطبعا في كلمة تدور في خاطرنا جميعا من ديوانية شعراء النبط نشكر وزير الإعلام سعادة معالي عبد الرحمن المطيري حقيقة. نعم. يعني ليست مجاملة ولا هذا ولكن له دور كبير ومو مقصر. نعم. في دور الديوانية وفي جميع الاتجاهات حقيقة. هي في قلبنا الكلام هذا نوجه الشكر والتقدير لعبد الرحمن المطيري حقيقة. كل من يحافظ على موروثنا وعمقنا التاريخي نرفع له القبعة مثل ما يقولون وهذا إرثنا. وأيضا أنتم تقومون بدور كبير في الديوانية أبو خالد. الله يحفظك. أنا أشكرك على حضورك وإن شاء الله موفقين.